السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بألف خير يا ربي وكنشكر كاملين اللي دعاو معايا. الله يحفظكم، شكرا لكم على دعواتكم. في الصراحه دازت عليا مع هذا الريح، هذا شدني واحد الريح مجهد واحد الرواح. واش غادي نقول لكم؟ قوي قوي هاد المره. انا بعدا عمرو ما جاني بحال هكا، واخا كيجيني ملي كيضربني البرد كيجيني مجهد، ولكن ماشي بحال هكا. شوف الصوت مشى لي الصوت تجرحت ليا هنا القرجومه هذه بكثره الكحه. واش غادي نقول لكم؟ والصوت دابا مشى. وهذا هو المهم. شكرا لكم كاملين. واليوم قلت علاش لا ما نصور لكم واحد الفيديو. شحال هذه تعطلت عليكم. شكرا كاع اللي سول فيا، الله يحفظكم يا ربي ويعطيكم ما تمنيتوا. الصراحه سولتوا فيا بزاف، كنشكركم كاملين. اللي سولوا واللي ما سولش حتى هما شكرا لكم، الله يحفظكم. المهم اليوم الصبح ديال الصباح كاين الخدامه برا. غادي نشارك معكم الوصفه اللي حيدت ليا. في الصراحه معجزه اللي حيدت ليا الكحه. انا كنت كنشربها ملي كانت فيا الضيقه الحساسيه، حيت انا ديما كانت فيا الضيقه وكنت كنشربها والحمد لله شافيت بها. ودابا هاد الوصفه جربتها انا، شربتها كانت كتشدني الكحه بزاف، ما كنقدرش نحبس بالكحه، وكتجيني ديك الناشفه هنايا، وملي كتشدني ما كتحبسش كاع. ونيفي اش غادي نقول لكم؟ غير كيسيلي سيلي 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 الراس العينين. ما شكيت عليكم، راكم عارفين الرواح كي داير هذا الوقت هذا كثر مجهد. المهم هاد الوصفه اللي غادي نشاركها معكم، الوصفه اللي كنت كنديرها بزاف هذه ملي كانت فيا الضيقه، وقلت ودرتها وعطاني الطبيب الدواء. الصراحه ما دار ليا والو، ولكن من درت هذه الوصفه الحمد لله في هذاك النهار. غادي ندير لكم جوج وصفات. وحده عطاتها لي اختي، قالت لي غير ديريها راني غادي نشف بالزربه، والصراحه رحمه هذه. عاود غادي نشاركها معكم حتى هي كتصفي الصدر. المهم بلا ما نكثرت عليكم بكثره الهضره، انا راسي راه مزنزن عليا كيضرني، مازال عيانه، ولكن الحمد لله ما فياش الرواح والكحه الحمد لله. من شربت هذا الاخر داك النهار عطات لي النتيجه. المهم غادي نشدو حامضه بحال هكا كي كتشوفوا. غادي نعصرها هنايا، نقسموها على زوج. انا غادي ندير غير نص حامضه كامله، حيت غادي نديرو غير نص على حساب غادي نشربوه غير في كل فوق ما نبداو نديرو نص حامضه، حيت الا درناها كامله ما خصوش يبقى بزاف ديال الوقت، غير شي 3 سوايع ولا صافي تكونوا ساليتوها. صافي كنعسرها بحال هكا. الصراحه هذه الوصفه راها غادي تشوفوا النتيجه في الاول. والله العظيم انا في الاول الا حيدت ليا الكحه ونيفي غير كان كيسيل لهذه الوصفه الثانيه. غادي نضيفوا 2 كيسان ديال 2 معالق ديال زيت الزيتون. زيت الزيتون اللي عندكم معلقه، 2 معالق ديال زيت الزيتون. غادي نشدو هاد الثومه غادي نحكوها فيها. انا درت 4 الفصوص، اللي بغى يدير كتر يزيد يدير كتر. غادي نقشرها، نديرو 4 الفصوص. اللي بغى يزيد معاها البصله حمراء، غير الماء ديال البصله. الماء ديال البصله خطير للناس اللي عندهم الحساسيه. انا الصراحه عالجني الماء ديال البصله بزاف، هو ولا عسل. وهاد الوصفه هذه اللي كنت كنديرها لحد الان، دابا راه شي 4 سنين دابا هذه ما درت انا الرابوز. ما بقيتش كندير الرابوز. انا كنت ما نقدرش نخرج الا ما درتش الرابوز، ولكن ملي كنت كنشرب العسل والماء ديال البصله كل صباح معلقه، وفي الليل قبل ما ننعس معلقه، الحمد لله تشافيت. ما بقيتش دابا كاع كندوز على الدقه، كاع ما بقاتش فيا نهائيا. صافي وكنحكوها بحال هكا في الحكاكه. غنسالي معكم هذه الوصفه ونوريكم الوصفه الاخرى عاود غير بواحد المكون عاود هذيك. واش غادي نقول لكم؟ انا درتها غير في داك الوقت، في داك الساعه هذيك نيفي نشف، ما بقاش كيسيل ليا حاشاكم بالزاف. صافي كنديروا الثومه بحال هكا نحكوها. كي قلت لكم زيدوا فيها واحد البصيله، نص بصله هكا ولا محكوكه، غير الماء ديالها، ما ديروهاش البصله كامله، وتعطيوها حتى للوليدات الصغارين يشربوها. صافي غادي نخلطوا هذا الخليط بحال هكا. غادي نغطيه ها هو كما كتشوفوا. غادي نخليوه واحد شي ساعه هكا حتى تطلق ديك الثومه مزيان.
غادي نسد عليها. انا درتو في هاد الطويصات بحال هكا كيتغطى. كنخليوها واحد الساعه هكا بلا ما طلق فيها داكشي مزيان ونرجع لكم. صافي بعد ما دازت ديك الساعه غادي نصفيوها. غادي نشد واحد الاخر بحال هكا. ديروها في الاحسن الا درتوها بشي كاس غطيوها بشي مقطع. صافي كنصفيوها. كيكون طلاق هذاك الثومه طلقات مزيان بحال هكا. وغادي تشوفوا في هذيك اللحظه غادي تحسوا واحد الفرق كبير في الصدر ديالكم. ما بقاش ديك الكحه. انا دابا قرشوم تتجرحات بكثرت الكحه في الاول قبل ما ندير هذه. زعما مشيت للطبيب والحمد لله درت التيست ديال الكوبي وما فياش الحمد لله، خرج ليا نيجاتيف. وغادي نضيفوا لها العسل الحر واحد نص معلقه. انا هاد العسل كنديرها على حساب الدواء. انا راه ما كناكلش العسل هكا بزاف، ولكن بحال هكا الدواء راه كندير فيها واحد نص معلقه. حيت هاد العسل الحر الله يجازيها الاخت اللي عطاتها لي، الله يعطيها ما تمنى، كنشكرها بزاف. غادي ندير غير الراس ديال المعلقه. انا ما كنكثرش بها اصلا، واخا فيا السكر هذه ما كتطلعليش السكر حيت كليتها وما طلعتليش الحمد لله السكر. كنخلطوها. العسل راكم عارفين المنافع ديالها، الكحه، البرد، الحلق. وزيدوا فيها الماء ديال البصله كي قلت لكم. المهم غادي نخلطها بحال هكا مزيان حيت هاد العسل قاصحه فنه زوينه. الله يحفظ هاد الاخت اللي عطاتها لي الصراحه. فكم ما كناكلها ولا نجي ندير بها الدواء كندعي معاها والله ربي عمري يخيبها، الناس الخير. المهم صافي بحال هكا نخلط ونرجع لكم. المهم صافي بعد ما خلطتها الطريقه غادي كل المهم 10 دقائق 20 دقيقه هزوا معلقه هكا وكلوها بسم الله بحال هكا. كل 10 دقائق 20 دقيقه كلوا معلقه. المهم هادي ما تطول لكمش ساعه ونص هكا، ما تخليوهاش بزاف ديال الوقت. عاود الغد ليه عاود ديروها. بغيتو الا درتوها الصباح تقدروا ديروها في العشيه ماشي مشكل اصلا، ما كضرش راه كلهم طبيعيين. صافي وغادي تحسوا بالكحه مشات لكم النيف ديالكم عاود هاك كالرواح. الصراحه زوينه بزاف. انا هذه اللي نفعتني، واخا صوتي مشى ليا غير جرح ليا القرجومه بكثره الكحه قبل ما نديرها الصراحه. دابا الحمد لله صافي غادي ما تبقالكمش بزاف ديال الوقت. راه دغيا غادي تسالوها فيها غير شي 4 معالق ولا. دابا انا كليت هاد المعلقه غادي نستنى واحد شويه ندورو داكشي عاود نرجع معلقه اخرى وغادي تشوفوا النتيجه ودعيو معايا. غادي تدعيو ليا. المهم ندوزو للطريقه الثانيه. هذيك ساهله عاود وزوينه واهيه واحسن. زعما هذيك واش غادي نقول لكم، في ديك اللحظه نشفت ليا يعني في ما بقاش كيسيل، والصدر ديالك حتى هو كتسرحوا. المهم نوريكم. المكون الثاني هو هذا سميتو الكاليتوس. راه كيكون في الشجور في الغابات. في هذا قالتها لي اختي حيت هي عندها حتى الدار ديالها عنده بزاف ومجرباتو، قالت لي راه زوين بزاف. وحقا والله العظيم جربته نيفي ما بقاش كيسيل كاع، حاشاكم ما بقاش نشف. فهو هذا انا نقرب لكم. راه كيكون في الغابات. كيكون هي هذه راني غاسلاته غير خصني نحيد له بحال هكا. كندير له غير هاد الوراق كنديروه في الطنجره بحال هكا، طنجره ولا كوكوط ولا اللي بغيتو. وصدقوني راه زوين هذا، راه ما كيتشربش. غادي نديرو هذاك البخار ديالو. المهم انا غادي نحيدو ونرجع لكم. الناس اللي ساكنين هنا في مليليه راه غادي تلقاوه في بينو في الغابه. كيكون في الغابه. انا جبته من بينو. عرفتو كانت الشتا كطيح وانا مريضه والله العظيم الا كنت مريضه. راكم عارفين هذا الرواح هذا كيهد بنادم ما كتقدريش توقفيه كاع. ومشيت والشتا كطيح عليا وانا كنقطع فيه. راني صورت واحد المقطع غادي نحطو لكم في الفيديو. المهم اللي ساكنه هنا راه غير الدخله ديال بينو راه غادي تلقاوه غير تمايا. سميتو الكاليتوس. وانا قريت عليها، انا ما كنتش عارفه عليها ودي والو. انا قالتها لي اختي وقلت غادي نبحث عليه شويه ونشوف. ومن شفت في جوجل وفي اليوتيوب وداكشي قال لك زوين للرواح لهادشي ديال البرد، الكحه، للنيف بلا نيف كيسيل، تعقموا به الدار. ديروا بحال هكا الطنجره بحال هكا وداك البخار ديالو دوزوه على الدار. عاود انا درتو الصراحه عجبني بزاف. غاديروه من الاحسن ديروه بالليل وسيروا تنعسوا تغطاو مزيان وسيروا تنعسوا. انا درتو حيت كنت مريضه ودرتو في النهار، ولكن كان عندي كلشي مسدود. من مور الغدا هكاك مشيت تكيت شويه تغطيت مزيان
ودرتو في الليل عاود. المهم صافي غادي نحيدو من هنا. المهم ها هي الطنجره بحال هكا، تشدو الطنجره ها نتوما، ها هو هذا، وغادي نضيفو له نديرو له الماء. يا ربي هكا. ها نتوما نهود لكم شويه. ها هي انا درت فيها نص ديال الماء ديال في الطنجره، غادي نديروه في البوطه، غادي نخليه يغلي مزيان واحد، المهم حتى يطلق داك الاخر ديالو شي 10 دقائق هكا، ونوريكم كيفاش نديرو. المهم ها هي خليوها 10 دقائق مغطيه بحال هكا كتشوفوا، كتكون 10 دقائق وانتم مغطيينها ما تعريوش عليها. عاد دابا كنديروا البخار، وراسنا مزيان باش ما يخرجلناش هذا البخار هذا وما يضربناش البرد. انا مبوب حبيتها في العرس. صافي وكنديروا الفوطه كنعريو على هذا. شوفوا هذا البخار كامل دوزوه على الراس ديالكم بحال هكا، ما تخليوهش يخرج، وعندكم تمشيو تخرجوه هكا وتمشيو للزنقه به. نفسوا هذا الشيء كامل يطلع مع النيف ديالكم والفم ديالكم، ومن بعد رجعوه يتبخ ودوزوه على الدار فين كتجلسوا. المهم بحال هكا استمروا حتى يطلع داك النفس. والله العظيم الا كان نيفكم كيسيل ما يبقاش. انا بعدا درتو هذا غير ضربان هو اللي نشف ليا النيف ديالي صراحه، بجوج الوصفات زويونين. انا ما كان عندي حتى فكره الصراحه ديال هاد الاخر، هذا الربيع هذا حتى قلتها لي اختي. المهم بحال هكا نستمروا باش ما نطولش عليكم الفيديو، غنبقى شويه انا ونرجع. المهم صافي انا ساليت. هانتوما شوفوا تبارك الله، شوفوا كنفس انا كان عندي نفي مسدود ما نقدرش نتنفس والله العظيم. الا تنفست ندير هكا كيضرني القلب ودار الاخر في الصدر. دابا الحمد لله صافي هكا. انا ما عندي فين غادي نمشي، غادي نتكاو داكشي نغطي راسي مزيان حيت راني في الدار. من الاحسن ديروها ملي تكونوا في الدار، درتوها في الليل غتنوضوا مخيرين. صافي ديروها هكا، ديروها واحد المره في النهار اولا مره في الصباح ومره في العشيه، داكشي اللي بغيتو نتوما راه ما كضرش وصافي. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم ونتمنى يكون خفيف على قلوبكم. تهلاو في راسكم.